هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير. أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير. تكويني شهقات الثكالى طعنات توالى دمعة الطفل الغرير. مديني يا شراع الزمان لربوع الأماني لمدى زاه منير. هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير. أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير. يا قدسي يا نفائح نفسي فيك ليلي وهمسي ودعاء المستجيب. من يدري يا صبابة صدري أرض ميلاد فجري يعقب الليل المغيب. هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير. أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير. عيناها نسفها مشتكاها حزنها وبكاها مسجداها والمسير. سألاها عن بقايا رؤاها أين يرنو مناها فأجابت للقدير. هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير. أبكتني صرخات الأيام وأنين. بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور عامر رشيدي من دولة الكويت، طبيب متطوع لإنقاذ اللاجئين السوريين ومساعدة في التطبيب هنا في اللاجئين السوريين. طبعا أنا في مركز التكافل الطبي الذي يستقطب مجموعة كبيرة من اللاجئين. وجدت الحقيقة هنا التنظيم الجيد والمساعدة للأخوة اللاجئين السوريين. الحقيقة ما في تقصير أبدا من الأخوة المنظمين في المركز. ونحث جميع الأخوة الأطباء في العالم الإسلامي العربي أن يتطوعوا لهذا المركز ويساعدوا أخوتهم هنا في هذا المركز، في مركز التكافل. جزاهم الله خير، جزاء القائمين عليه خير الجزاء، ونسأل الله لنا ولهم التوفيق. صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير. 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 والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا الدكتور أحمد ناهس العنزي من دولة الكويت، وأتيت متطوعا إلى مركز التكافل الصحي المتواجد في الرمثة في الأردن الشقيق. والمركز الصحي هذا يبعد تقريبا 5 كيلومتر عن مدينة درعا السورية بداية انطلاق الثورة السورية. خير الناس أنفعهم للناس، ويقول تعالى وتعاونوا على البر والتقوى، وكذلك يقول فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. كلنا يعلم أن العمل التطوعي ليس مجرد طقوس يؤديها الفرد، فالعمل التطوعي واجب أخلاقي في كثير من الحالات. وكما تعلمون
إن الله سبحانه وتعالى اختص عبادا لقضاء حوائج الناس، حببهم للخير وحبب الخير إليهم. ومن هذا المنطلق أتيت أنا وزملاء لي متطوعين كأطباء للمساهمة ولو بالشيء البسيط في رفع معاناة المرضى من إخواننا الوافدين واللاجئين السوريين الذين يتطببون ويتعالجون طبيا وجراحيا في هذا المركز الطيب. مركز التكافل الصحي مركز ابتدأ تقريبا منذ سنة، ولكن كعيادة ومركز متكامل بدأ تقريبا منذ شهرين، والحمد لله وجدنا صدى طيبا عند إخواننا، والمركز بروحه وطاقمه الحالي مشهود له بالكفاءة ومشهود له بالبسالة والروح القتالية حتى بمعالجة المرضى والمعنويات العالية. ما لمسناه هنا من ترحيب وكذلك من الحاجة الماسة لمساندة إخواننا من الأطباء والكادر الطبي لا توصف، وكذلك الحاجة الماسة من المرضى للمساهمة برفع معاناتهم وعلاجهم. وكما تعلمون أي مركز طبي في هذه الأحداث وبالضغوط التي عليه لمعالجة اللاجئين بحكم قربه من الحدود السورية يستنزف كثيرا من الموارد، وبحاجة دائمة إلى المتطوعين من الكادر الطبي من أطباء وجراحين بكافة اختصاصاتهم، وكذلك بحاجة دائمة إلى المعونة الطبية والأدوية لكي ننهض بهذا المركز إلى الأعلى بإذن الله، وهو يحتوي على كافة الإمكانيات التي تستطيع أن تجعل منه مركزا بإذن الله مرموقا وأرفع وأعلى من ذلك. نطلب منكم ونرجو منكم التواصل مع هذا المركز، مركز التكافل الصحي في الرمثة في المملكة الأردنية الهاشمية، وأن لا تبخلوا بتطوعكم وعملكم ولو حتى ببضع أيام لكي تلمسوا عن قرب مدى الحاجة، وكذلك لكي ترفعوا من بعض معاناة أشقائنا وإخواننا الوافدين واللاجئين السوريين، وكذلك لتزرع ولو حتى ابتسامة على وجه طفل يعاني من مرض. ختاما أحييكم وأتمنى لكم الصحة ودوام العافية، وكما ذكرت سابقا خير الناس أنفعهم للناس، ومن تطوع خيرا فهو خير له. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية محدثكم أخوكم الدكتور مساعد نواف الصويد، طبيب أسنان. نحن الآن متواجدون في مركز التكافل الصحي الذي رعته جمعية التكافل الخيرية
جزاهم الله خيرا. بالتعاون معهم قمنا بالتبرع وإنشاء هذه العيادة الذي ترونها. تم تجهيز هذه العيادة بمواصفات عالية جدا، والحمد لله هذا خير الله يذهب إلى لوجه الله. طبعا العيادة هذه قمنا بتجهيزها خلال يوم واحد. طبعا هذه الحمد لله من فضل الله علينا. قمنا بتجهيز هذا الكرسي وشراءه من إربد، وقمنا بشراء أشعة الإكس راي لأخذ الأشعة، وقمنا بشراء الأجهزة والأدوات اللازمة لعلاج المرضى. طبعا لا يعلم أهمية علاج طب الأسنان إلا طبيب الأسنان، يعلم أهمية حاجة الناس إلى هذا الطبيب يتواجد هنا بين أشقائه اللاجئين. ونشكر إخواننا من جمعية التكافل الخيرية الذين نسقوا معنا ووافقوا على إنشاء هذه العيادة، ونشكر كذلك تعاون الأطباء هنا وتعاون المشايخ، ونشكر الشيخ خالد جزاه الله خيرا على التعاون الذي أبداه لنا. قمنا بتجهيز هذه العيادة، وقمنا بتجهيز غرفة التعقيم المركزية لهذا المركز الصحي. والحمد لله أن الواحد عندما يعمل عملا يكون لوجه الله خالص، نسأل الله أن يكون خالصا ونسأل الله القبول. ونشكر كذلك جمعية إحياء التراث الكويتية التي سهلت لنا التواجد هنا من خلال تواصلنا مع جمعية التكافل الخيرية. الآن ننتقل إلى غرفة التعقيم المركزي للشرح على هذه الغرفة وكيف يتم تجهيزها حتى يكون هذا المركز الصحي يقوم بعلاج المرضى واحتواء العدوى. الآن نتوجه إلى غرفة التعقيم. طبعا مثل ما أنتم شايفين هذه غرفة التعقيم المركزية. تفضلوا معنا. تم تجهيز هذه الغرفة وتدريب فني تعقيم، مساعد فني تعقيم لإنجاز هذه المهمة. طبعا بداية يتم غسل الأدوات ووضعها في محلول السيرومول الانسترومنت سيتريك اسيد، وبعد ذلك يتم تنشيف الأدوات هنا الخطوة التالية، وبعد ذلك يتم تغليف الأدوات هنا المرحلة طبعا الثالثة. والمرحلة الرابعة يقوم وضعها في جهاز الأوتوكليف المخصص لتعقيم الأدوات تحت درجة 134 درجة لأكثر من 20 دقيقة. ونسبة تعقيم الأدوات إن شاء الله في هذا المركز بعد إعداد هذه الغرفة التعقيم المركزية نسبة تعقيم الأدوات 100%. إذا الآن أصبحت هذه غرفة التعقيم المركزية جاهزة، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ونهاية نشكر إخواننا جمعية إحياء التراث الكويتي وعلى رأسهم الشيخ محمد ضاوي لما بذله من مجهود لإيصالنا إلى هنا، ونشكر الإخوان هنا في المركز، ونشكر اللاجئين السوريين على تعاونهم معنا. والمركز جدا منظم، وأنصح إخواني الأطباء بالتطوع في علاج إخوانهم السوريين اللاجئين في هذا المركز بالتعاون مع التكافل الخيري. وأنصح إخواني الذي أنعم الله عليهم من الخيرات الكثيرة بالتطوع وإرسال من يساند إخوانهم هنا في التكافل الخيرية لإطعام إخوانهم وتجهيزات الطبية. نهاية نشكر لكم متابعتنا، ونتمنى أن نكون هذه التجهيزات البسيطة أن تكون نالت على إعجابكم، ونسأل الله القبول والإخلاص. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، معكم أخوكم الدكتور خالد بن نوفل العنزي من الكويت. ولله الحمد الآن احنا البعثة الثانية طبية من دولة الكويت في مركز رمثة تابع جمعية التكافل الإسلامية لإغاثة إخواننا السوريين اللاجئين في الأردن. فجزاهم الله خير الإخوان الجمعية هني في المملكة الأردنية قائمين جهد جبار يشكرون عليه، ولله الحمد التنظيم الجيد. واحنا لله الحمد بعد منا من الله عز وجل، ثم من
صدقاتكم وتبرعاتكم من أهل الكويت، والحمد لله شفنا قمنا معاينة بعض المرضى الهنيم اللاجئين، والحمد لله إن شاء الله تكون رحلات ثانية متواصلة إن شاء الله لخدمة هذا اللاجئين السوريين في الأردن. وهو مصداقا لحديث الرسول صلى الله عليه وسلم: والله بخدمة العبد والله بعون العبد ما كان العبد بعون أخيه. فنسأل الله أن يكون هذا صدقة جارية لأهل الكويت خدمة إخوانهم اللاجئين في سوريا، السوريين في الأردن، وإزالة هذا ولو كرب بسيط من اللي يواجهونه ويشوفونه في هذه المحنة. نسأل الله أن لا يحرمكم الأجر ويوفقكم إن شاء الله، ونسأل الله عز وجل أن يوفق لنا ولكم، ولا تنسونا بدعوة منكم ودعوة من إخوانكم في المملكة الأردنية لإغاثة إخوانهم السوريين، ومشكورين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. عبد المجيد علي الزعبي، مدير مركز التكافل الصحي التابع لجمعية التكافل الخيرية. مركز التكافل الصحي يقدم خدمات الرعاية الطبية الأولية لذوي الاحتياجات من الأخوة الأردنيين المسجلين في جمعية التكافل، بالإضافة إلى الأخوة اللاجئين السوريين والأخوة الأشقاء المصريين والقاطنين على أرض المملكة الأردنية الهاشمية. الحمد لله بدأنا العمل في هذا المركز منذ تقريبا شهرين. 97 من الأخوة المراجعين هم من الأخوة اللاجئين السوريين، وصل العدد خلال أول 36 يوم إلى 6800 مراجع. طبعا باسم إدارة مركز التكافل الصحي وباسم جمعية التكافل الخيرية نشكر جميع الداعمين للملف الطبي في مركز التكافل الصحي، ونشكر الأطباء المتطوعين، ونخص بالذكر الدكتور أحمد العنزي والدكتور عامر الرشيدي، الأطباء المتطوعين من دولة الكويت الشقيقة، وجزاهم الله عنا خير الجزاء. كما ونرحب بجميع وأي دكتور وأي شخص من المجال الطبي يحب التطوع في هذا المركز وتقديم الخدمة الطبية. كما ونتقدم بالشكر الجزيل من الدكتور خالد العنزي والدكتور مالك الشمري أخصائيين جراحة العظام والدكتور مساعد الظفيري على ما قدموه من جهد طيب وأيام طبية مجانية للأخوة اللاجئين السوريين في مركز التكافل الصحي. جزاهم الله عنا جميعا خير الجزاء، وعانهم الله دائما على فعل الخير. كما وندعو جميع الأطباء ومن له علاقة في الملف الطبي بالمشاركة، ونرحب به بالمشاركة في مركز التكافل الصحي لإشغال أيام طبية، نظرا إلى الأعداد الكبيرة التي تراجع والتي تفوق في اليوم الواحد إلى 250 مراجع، ونحن بأمس الحاجة إلى المتطوعين من الأخوة الأطباء وغيرهم في المجال الطبي. كما نوجه نداء استغاثة لدعم الملف الطبي في مركز التكافل الصحي، خاصة أن هذه الفترة هنالك عجز يصل إلى 150 ألف دينار أردني فيما يخص الملف الطبي، حيث أن هذا العجز يشمل تغطية تكاليف حالات الولادة التي تصل في أقل يوم حالات الولادة تصل إلى 30 إلى 40 حالة يوميا، بالإضافة إلى الخدمات المجانية المقدمة للأخوة المراجعين في المركز الصحي، والتي تشمل التحويل إلى المختبرات الطبية وتأمين الأدوية المجانية لأصحاب الأمراض المزمنة والأخوة المراجعين بشكل دوري في المركز التكافل الصحي، والتحويل إلى طبيب الأسنان وغيرها من الخدمات المجانية، بالإضافة إلى المستهلكات المستخدمة في قسم الطوارئ والمستخدمة والتي نستهلكها في برنامج الزيارات المنزلية. أيضا العجز يشمل تغطية تكاليف تحويل الحالات المرضية إلى المستشفيات الخاصة والحكومية، وهذه الحالات الطارئة تستدعي التحويل وعدم التأخر نظرا إلى الوضع الصحي الذي لا يقبل التأخير. شاكرين لكم جهودكم، ونسأل الله العون والقبول، وجزا الله خيرا كل من ساهم وسيساهم في دعم الملف الطبي في مركز التكافل الصحي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mm-hmm.